Salam alaikum, إذا ندوزو لدرس جديد في لا ميكانيك سي لو ترافاي اي لينيرجي بوتونسييل دو بوزونتور. الوغ حنا مازالين كندرسو لي زينيرجي، شفنا واحد النوع اللي هو لينيرجي سينيتيك. الوغ دابا غادي نشوفو واحد لو تيب اخر د لينيرجي سي لينيرجي بوتونسييل دو بوزونتور. الوغ هي واحد لينيرجي كو بوسيد ان كور دون لو شون دو بوزونتور غراس ا سا بوزيسيون بارابور ا لا تير. يعني هي واحد الطاقه اللي كيكتسبها هذا الجسم نتيجه ديال لا بوزيسيون ديالو، يعني الموضع ديالو بارابور لا تير. علاش كنقولوا دون لو شون دو بوزونتور؟ يعني في واحد المجال اللي كتاثر فيه الارض على هاد الاجسام، لان هاد لينيرجي هي ناتجه اساسا على داك لي زانتراكسيون entre la terre et le corps، يعني داك التاثير اللي حاصل ما بين الجسم وما بين الارض. داكشي علاش كنسميوها انرجي بوتونسييل دو بوزونتور، يعني بوتونسييل البوزيسيون ديالو بارابور ا لا تير. الوغ كنرمزو لهاد لينرجي بوتونسييل ب او بي بي. الوغ او سي انرجي، بي بوتونسييل و بي بوزونتور، و لونيتي ديالها سي لو جول. ندوزو دابا ليكسبرسيون دو لينيرجي بوتونسييل دو بوزونتور، يعني كيفاش ندير نحسب هاد لينيرجي بوتونسييل ديال واحد لو كور فواحد لا بوزيسيون. الوغ او بي بي est égal mgz plus c. الوغ بوغ او بي بي هي لينيرجي بوتونسييل بطبيعه الحال اون جول، ام سي لا ماس. الوغ لا ماس ديال هاد لو سوليد اللي بغينا نحسبوا لينيرجي بوتونسييل ديالو، الوغ لا ماس كناخذوها اون كيلوغرام. بالنسبه للجي هي لانتونسيتي دو شون دو بوزونتور اللي كتكون بالنيوتن بار كيلوغرام. وبالنسبه لزد الوغ هي لالتيتود دو سونتر دو غرافيتي دو كور، يعني هو الارتفاع ولا الانسوب. الا خدينا واحد لاكس او زد يعني شحال زد، شحال الارتفاع فين كاين هاد لو كور، ولا بالضبط فين كاين لو سونتر دو غرافيتي دو كور. الوغ زد كتكون اون متر. ندوزو دابا لا كونستانت سي، يعني راه في هاد الدرس راه ما فيه شي حاجه صعيبه. فين كاينه الصعوبه اللي كيلقاوها التلاميذ في هاد سي؟ الوغ سي هي واحد لا كونستانت اللي يعني خص التلميذ هو اللي يحددها في التمرين. الوغ هاد لا كونستانت ديبون دو ليتا دو ريفيرونس، يعني ضروري في التمرين ما كيعطيك فين كاينه ليتا دو ريفيرونس باش تقد انت تحدد شحال هي هاد لا كونستانت هادي. يعني دابا باش تحسب او بي بي هاد لا بارتي الاولى ديالها ساهله، يعني في التمرين في الاول كيعطيك ها لا بوزيسيون ديال هاد لو كور ولا ها لالتيتود ديالو، وبالتالي كتعوض شحال زاد، كتكون عندك لا ماس وعندك بطبيعه الحال جي. الوغ بالنسبه لسي باش تحددها، يعني باش دوز لهاد لا بارتي الثانيه انك تحددها، غادي تمشي ليتا دو ريفيرونس. الوغ دابا غادي نعرفوا شنو كنقصدوا بهاد ليتا دو ريفيرونس. ليتا دو ريفيرونس سي ان ايتا كون شوازي اربيتريرمون، يعني اللي نقدروا نختاروها في اي بلاصه، ما عندهاش واحد البوزيسيون، واحد الموضع اللي هو معين، نقدروا نختاروها في اي بلاصه. اي بور لوكيل لينيرجي بوتونسييل اي نول. الوغ اللي نعرفوا بان هاد ليتا دو ريفيرونس فين ما اختاريناها راه لينيرجي بوتونسييل في هاد البوزيسيون اي ايغال زيرو. يعني نتوما اللي تعقلوا عليه ايتا دو ريفيرونس عطاوك فين كاينه، الوغ غادي تمشي لداك البلاصه كتقول بان لينيرجي بوتونسييل دو بوزونتور في هاد البوزيسيون اي ايغال زيرو، يعني في هاد ليتا دو ريفيرونس او بي بي اي ايغال زيرو. مزيان، دابا حنا فهمنا شنو كنقصدوا بهاد ليتا دو ريفيرونس. الوغ بقى لنا كيفاش نحددوا هاد لا كونستانت سي الا كنا عارفين ليتا دو ريفيرونس. الوغ غادي نختاروا ليتا دو ريفيرونس باغ اكزومبل في هاد لالتيتود زد زيرو. الوغ شنو غادي نكتبوا؟ اون زد زيرو اون او بي بي. الوغ قلنا في ليتا دو ريفيرونس او بي بي est égal زيرو. الوغ غادي نعوضوا في ليكسبرسيون او بي بي الجينيرال، يعني ام جي زد بلس سي، غادي نعوضوا زد بزد زيرو، وفي هاد البوزيسيون راه او بي بي est égal زيرو. اذا شنو غادي تعطينا؟ زيرو، يعني او بي بي في هاد ليتا دو ريفيرونس est égal زيرو. الوغ زيرو est égal ام جي زد زيرو بلس سي. الوغ الا بغينا نحددو سي، الوغ سي est égal موان ام جي زد زيرو. وحنا لقينا ليكسبرسيون دو سي، يعني كيكونوا عاطينك لا فالور دو زد زيرو، وبالتالي كتعوض وكتلقى شحال سي. الوغ الا عوضنا هنايا او بي بي، الا عوضنا سي بليكسبرسيون اللي لقينا، شنو غادي نلقاو؟ او بي بي تيغال ام جي زد موان ام جي زد زيرو. الا عملنا بهاد ام جي شنو غادي يبقى لنا؟
EPP est égal MGZ moins Z0. Alors احنا لقينا واحد l'expression اخر باش نحسبوا هاد l'énergie potentielle de pesanteur. alors في التمرين اما تستعمل هاد l'expression هادي اللي هي MGZ plus C ولا تستعمل هاد l'expression اللي هي MGZ moins Z0. alors Z0 هو l'altitude ديال l'état de référence بحال. alors دابا الا جينا لهاد l'expression هادي الا كانت Z كبر من Z0 يعني فين كاين هاد لو كور يعني فين هاد لو كور هذا كاين من فوق ليطا دو ريفيرونس يعني Z كبر من Z0. alors في هاد الحاله EPP كتكون بوزيتيف لان Z كبيره من Z0. alors الا كان Z صغر من Z0 يعني البوزيسيون ديال هاد لو كور كيكون من تحت هاد ليطا دو ريفيرونس. alors في هاد الحاله Z كتكون صغيره من Z0. alors في هاد الحاله EPP راه كتكون يعني الانرجي كتكون نيجاتيف. وفي الحاله اللي كيكون Z كاينه في ليطا دو ريفيرونس راه EPP كتكون نول. alors شنو كنقول بان هاد الانرجي بوتونسييل دو بوزونتور اي اون غروندور الجبريك يعني تقد تكون بوزيتيف تقد تكون نيجاتيف وتقد تكون نول عكس الانرجي سينيتيك. alors شفنا بان الانرجي سينيتيك toujours positif. alors comme remarque la valeur de EPP dépend du choix de l'état de référence يعني إلا بدلنا هاد لا بوزيسيون دو ليطا دو ريفيرونس حتى هاد لينيرجي بوتونسييل دو بوزونتور غادي تبدل لا فالور ديالها يعني هي كتعلق فين كاينه ليطا دو ريفيرونس. alors EPP garde la même valeur pendant un déplacement horizontal يعني الجسم إلا تحرك أفقيا راه هاد EPP كتبقى عندها la même valeur لان قلنا EPP وهي كتعلق بالالتيتود يعني الا ما كانش واحد لالتيتود واحد الارتفاع وتحرك الجسم غير اوريزونتالمون alors هاد EPP راه غادي تبقى عندها لا ميم فالور. ناخذوا واحد ليكزامبل بسيط ديال كالكول. calculer l'énergie potentielle de pesanteur d'une bille de masse 20 grammes posée sur une table de hauteur 1 mètre dans les cas suivants. alors هاد لا بي راها محطوطه على هاد لا طابل اللي على هوتور ديالها 1 متر. alors l'état الاولى ولا لو كان الاولى عطاونا l'état de référence à Z est égal 0. alors باش نحسب هاد l'énergie potentielle في الحاله الاولى alors عندي EPP est égal MGZ plus C. alors غادي نحاول نجبد هاد C شحال هي لا فالور ديالها. alors Z est égal Z0 يعني عطيت لهاد l'altitude ديال l'état de référence سميتها Z0. alors Z0 est égal 0 في هاد الحاله. alors في هاد ليطا دو ريفيرونس راه EPP راه ايت ايغال 0. اذا كنعوض EPP بزيرو هاد زد بزد 0 وكنلقى سي ايغال موان MGZ0. alors Z0 راه هي 0 وبالتالي سي ايغال 0. alors دابا عاد غير حسبت الساعات غادي نرجع للانرجي بوتونسييل نحسبها. alors EPP الا كانت سي ايغال 0 غادي يبقى ليكسبرسيون ديالها سي MGZ. كنعوض عندي ام سي 20 غرام غادي نحولها لكيلوغرام. عندي جي غالبا ما كناخذوها دي نيوتن بار كيلوغرام. وبالنسبه لزد الوغ زد راه عطاوني 1 متر يعني لالتيتود فين كاينه هاد لابي وكنلقاو او بي بي تيغال 0.2 جول. ولا نخدم هاد العلاقه هادي. الوغ هادي ساهله كنكتب او بي بي تيغال ام جي زد موان زد 0. الوغ زد 0 هي l'altitude ديال l'état de référence اللي هي 0. alors كنعوض هاد زد 0 بزيرو يعني اما نخدم هاد لا ريلاسيون هادي ولا هادي راهم بحال. alors على حساب الاستاذ يعني شكون اللي كيخدم لك بزاف في القسم لان هادي يعني فاش كتخدم هاد العلاقه هادي بحال اللي كتبين انت كتجاوب على التمرين وانت كتبين منين جبتي هاد ليكسبرسيون هذا يعني كتبين هاد ليكسبرسيون عاد كتعوض هاد زد 0 بلا فالور اللي عطاوك. ميم شوز بالنسبه للحاله الثانيه. الوغ فاش كتكون ليطا دو ريفيرونس ا زد ايغال 1 متر الوغ هاد لابي كاينه في زد ايغال 1 متر وحتى ليطا دو ريفيرونس في 1 متر يعني غادي نلقاو لينيرجي بوتونسييل دو بوزونتور نول يعني ايغال 0 جول. الوغ بالنسبه للحاله الثالثه خداو ليطا دو ريفيرونس سي 1.5 متر يعني ليطا دو ريفيرونس غادي تكون زد ديالها كبر من زد ديال هاد لا بوزيسيون دو لابي وبالتالي غادي نلقاو لينيرجي بوتونسييل دو بوزونتور نيجاتيف لان فاش غادي نلقاو هاد ليكسبرسيون غنعوضو زد ب 1
اذا ان راه ما كتبدلش. شنو اللي كيتبدل هو ليطا دو ريفيرونس. الوغ زد زيرو غادي نعوضوها في هذه الحاله ب 1.5 يعني 1 موان 1.5 غادي تعطينا لينيرجي بوتونسييل نيجاتيف. الوغ الا كانت زد ايكال 0.5 يعني راه غادي تكون ليطا دو ريفيرونس من تحت لهاد البوزيسيون ديال لا بي، وبالتالي غادي نلقاو هاد لينيرجي بوتونسييل غادي نلقاوها بوزيتيف في هاد الحاله. حاولوا تكملوا لي كالكول. المهم من هنا انك تفهم كيفاش كتاثر هاد ليطا دو ريفيرونس على لا فالور ديال لينيرجي بوتونسييل دو بوزونتور. دابا لا فارياسيون دو لينيرجي بوتونسييل دو بوزونتور يعني كيفاش نحسب داك التغير. لا فارياسيون يعني التغير. الا كان هاد لو كور في واحد البوان دالتيتود يعني واحد البوان ا مثلا نسميها ا دالتيتود زد ا وديبلاسا لواحد البوان بي اللي لالتيتود ديالها زد بي، كيفاش نحسب هاد لا فارياسيون دينيرجي بوتونسييل. الوغ لا فارياسيون كنرمز ليها بدلتا او بي بي هي لينيرجي بوتونسييل دو بوزونتور في ليطا فينال يعني هنايا في هاد البوزيسيون بي موا لينيرجي بوتونسييل دو بوزونتور في ليطا انيسيال يعني هنايا في هاد البوان ا. الوغ كنكتب هي او بي بي في البوان في البوزيسيون بي موا او بي بي في البوزيسيون ا. الوغ الا عوضت دابا او بي بي بالاكسبرسيون ديالها غادي تعطيني هي ام جي زد بي بلس داك لا كونستانت سي عاوتاني هنايا موا او بي بي في بوزيسيون ا هي ام جي زد ا موا لا كونستانت سي. الوغ غادي نختزلو بلا كونستانت وشنو غادي يبقى لي لا فارياسيون دينيرجي بوتونسييل دو بوزونتور هي ام جي زد بي موا زد سي. الوغ من هاد ليكسبرسيون هذا كنشوفوا بان هاد لا فارياسيون دو لينيرجي بوتونسييل نو ديبون با ديال هاد ليطا دو ريفيرونس. ما عنديش هنايا زد زيرو يعني ليطا دو ريفيرونس، وبالتالي هاد لا فارياسيون دينيرجي بوتونسييل دو بوزونتور ما كتعلقش بليطا دو ريفيرونس. يعني في التمرين فاش يعطيوك تحدد هاد دلتا او بي بي كتشوف غير لالتيتود ديال هاد لا بوزيسيون فينال وتنقص منه لالتيتود ديال لا بوزيسيون انيسيال يعني ما كتحتاجش كاع انك تحدد لا كونستانت سي. الاخر فقره في هذا الدرس اللي غادي نشوفوا لا ريلاسيون اونتر لو طرافاي دو بوا و لينيرجي بوتونسييل دو بوزونتور. الوغ شفنا في الدرس ديال لو طرافاي بان الا بغينا نحسبوا لو طرافاي دو بوا دان كور اللي كيتحرك من واحد البوزيسيون انيسيال اللي كنسميها ا لواحد البوزيسيون فينال اللي نسميوها هنايا بي. الوغ باش نحسب هاد لو طرافاي راه كيتعلق غير بالالتيتود ديال هاد البوان انيسيال موا لالتيتود دو بوان فينال. الوغ كنكتب سي ام جي زد ا موان زد بي. وحنا لقينا هنايا بان هاد لا فارياسيون دينيرجي بوتونسييل حتى هي كتعلق غير بالالتيتود ديال البوان فينال موا لالتيتود دو بوان انيسيال. الوغ الا قارنا هاد لي دو اكسبرسيون كنلقاو بان لا فارياسيون دينيرجي بوتونسييل دو بوزونتور هي موا لو طرافاي دو بوا. الوغ شنو كنقولوا في هذه الحاله بان هاد لا فارياسيون دو لينيرجي بوتونسييل دو بوزونتور اونتر دو بوان مثلا ا اي بي هو لوبوزي ديال لو طرافاي دو بوا. هاد لي زيكسبرسيون غادي يكونوا عندي جوج الحالات. سي لو كور مونت يعني الا كان الجسم في صعود في هاد الحاله هاد لا فارياسيون دينيرجي بوتونسييل دو بوزونتور غادي تبقى ترتفع يعني هاد لا فارياسيون اوغمونت. الوغ سي لو كور ديسون الا كان في نزول الوغ هاد لا فارياسيون دينيرجي بوتونسييل غادي تبقى تنخفض. الوغ دلتا او بي بي ديمين. هذا هو الدرس ديالنا بسيط ما فيه شي حاجه اللي هي صعيبه. الوغ كاين اللي كيزيد في هذا الدرس حتى لينيرجي ميكانيك. الوغ غادي نخليها انا الدرس بوحدو حتى تضبطوا مزيان هاد لينيرجي بوتونسييل دو بوزونتور. نشوفوا كيلكو زيكزارسيس وعاد ندوزو للدرس الاخر ديال لينيرجي ميكانيك.